السلام عليكم البنات، واش راكم؟ واش احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة يا رب. جمعه مباركة. اليوم جيتكم بروتين وفيه وصفه اليوم. كل جمعه كنت نجيكم بحاجة حلوة. Bon الصباح نضت قفضت فراشي، كان عندي قش طبقته. راني ندور الشنابر واش يخص من هنا. غسلت فراشات بنتي، couverture تاع السرير. هناني لميت طبقت القش. الصالون هذا بدلت ال fauteuil على الجهة الاخرى وركبت les rideaux تاعي. والقش اللي ما يخلصش ديما الماشينه والقش ما يخلصوش. هنا كان ناض بني ناض retard، ناض جوي 11 غديتو. وكلوا لولادكم الكبده والبيض السمان، راهم بزاف بزاف ملاح les nouveau-nés juste يبداو يمشيو. هنايا درت لكم الوصفة. راه هنايا معنا درنا موسكوتشو بحبه بيضاء. المقادير اللي هما حبه بيضاء، كيلو بكاس، كاس غير صبع سكر، وكاس غير صبع زيت، وكاس غير ربع غير صبع حليب. هنايا نميكسيوهم bien. كان هنايا bras mixeur قدامي، خلطت قدامي مليح. ونديرو مغرف تاع ماكله خل. هنايا زدت l'arôme تاع الشوكولا وخلطت. كملت خلطت بال fouet، يعني بالك ال bras خفت يطلعوا ترغوا بزاف. هنايا بعد ما كملت من السوائل دوكا راح نزيد الحوايج الجافين. Bon نبداو بالفرينه. 2 paquets levure chimique، ودرت زوج مغارف كاكاو. درت البني، خيروا برك الكاكاو يكون بنين، parce que هاد الوصفة راهي برعاية الكاكاو. هاني كيما قلت لكم درت الفرينة ودرت la levure ودرت الكاكاو. الكاكاو راني نسيت ما صورتوش لهنايا. هنايا نخلط حتى يولي بالقوام اللي راح نعطيكم، ما يجيش liquide، ما يجيش يابس، يجي ça va جاري شوية. هنايا زدت الفرينة، كانت خاصة لهنايا مازالت خاصة، راني نشوف. زدت la farine، نقعد نزيد حتى نشوفوا القوام اللي راح نلحق له هنايا دركا. Normalement هذا هو كما راكم تشوفون. اني قلت لكم درت الفرينة ودرت زوج paquets خميره ودرت زوج مغارف كاكاو. هاو لكم القوام تاعو جا هايل. هنايا بعد ما نكونوا déjà شعلنا الفرن تاعنا على 180 درجه، كل وحده والفرن تاعها. انا ديما نقول لكم parce que قادر نقول لك انا 200 كل وحده والاخر. ونخبطوا ال plat تاعنا parce que كي طلعتو بالاخر حسيتو دار les grumeaux لداخل بزاف، les bulles d'air. Bon هنايا كي نجيو للطبقة الثانية crème chantilly. ال crème chantilly باه نديرها بال goût تاع الكاكاو، باه ندير ال poudre chantilly مع الكاكاو تجيك شغل فيها يبقاو الحبات هذوك. مالا هاي الطريقة ليكم باه ما نحكموش. درت هنايا زوج مغارف كاكاو معاه كاس، دوك كي نشوف خصت لي الاخر نعاود نزيد لها الماء. هنا درت زوج مغارف كاكاو ودرت كاس ماء ونبقى نطلع حتى تولينا صوص. هنايا نقعدو نحركو مليح حتى تولينا comme crème هكا، ومن بعد نزيدو لها ال poudre chantilly. هذه الطريقة اللي درتها درك انايا باه نتفاداو الحبات هذوك الصغيرين تاع الكاكاو اللي بقاو ما يترحاوش، خيشتو مهما رحينا بال batteur والو يبقاو. بصح بالطريقة هذه ما دوك تشوفوا la crème تاعي كيفاه تجي lisse وتجي صافية طول. هنا يعني بديت حطيت دوك حنبدا نحط ال poudre chantilly، راكم تشوفوا فيها كيفاه جاية، تبان sauce chocolat بلا شي سكر. هنا نزيد لها poudre chantilly على حسب ما ال plat تاعكم اللي حديروه. مثلا ديري كاس تاع شونتي ديري معاها نص كاس تاع ماء. تنساوش باللي راهو ال crème ال sauce هذه تاع الكاكاو راهي حتى هي liquide باش ما تجري لكمش بزاف. هنا نكمل نطلعها بال batteur. انا هنا طلعتها بالاخر. هنايا هاي ليكم la crème chantilly طلعتها. وتحطيها فوق المسكوته اللي طيبناها c'est bon. ولازم ديروا كلش بارد في بارد. بعد ما طيب المسكوته تكون باردة والشونتي باردة وال sauce chocolat normalement ما صورتهاش. Sauce chocolat، حكمت شوكولا مع الحليب، اي ganache au chocolat. حكمت شوكولا مع حليب ذوبتهم، وكي ذابت لي حطيت لها مغرف زبدة وحركت كلش. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، وفي امان الله.